شباب في قناتكم قناة الFRG. اليوم نتكلم على موضوع يعني دائما مثير للجدل والنقاشات في كثير من جروبات الدبابات، اللي هو إيش أفضل هلمت أختارها وإيش الهلمت اللي تناسبني. المشكلة السؤال هذا يجي على مستويين، على مستوى حتى الرايدرز القديمين في الهواية وحتى الرايدرز الجديدين دائما يعانون من مشكلة كيف اختار افضل هلمت لي. نحاول اليوم نسلط الضوء على هذا. انا لما هتكلم عن الهلمتس ارجو ان الجميع يعني يحاول يتفهم ان انا لن اتكلم الا فقط على الفول فيس هلمت اللي تيجي قطعة واحدة فقط، ليست السبورت موديلر، ولن اتكلم على الاوبن فيس، ولن اتكلم على الطاسة اللي تنحط على الراس اللي انا ما اعتبرها هلمت خرشر. مو بس انا، آلاف الابحاث ممكن تدخلوا في النت اللي توريك فائدة الفول فيس هلمت ومدى سلامتها وحمايتها لرأسك، بمعدل انها تخفف اصابات الرأس الى تقريبا 70%، وتخفف نسبة الوفاة في حال صارت اصابة بالهلمت الى حدود 40%. فمعليش هذه الابحاث كثيرة ولا ندخل فيها، والموضوع تقريبا يعني محسوب. ايش افضل هلمت لي؟ الجواب سهل جدا. أفضل هلمت لك هي الهلمت التي تناسب رأسك من ناحية الشكل، من ناحية المقاس، ومن ناحية الراحة. تيجي أسئلة كمان كثير، يعني المشكلة الهلمت صارت كثيرة في الماركت أو في السوق، واختلاف الأسعار. في ناس ضاعت يقول لك هل لو أخذ الرخيص هل الرخيص سيء؟ هل الغالي دائما هو أفضل شيء؟ لا، ما هو دائما الغالي أفضل هلمت، خاصة من ناحية معايير السلامة، ولا الرخيص دائما سيء. بس لابد أن تكون مطلع وتعرف بالضبط إيش اللي تبغاه وإيش نوع قيادتك، وبناء عليه أنا هساعدكم في الفيديو هذا أن نحاول نسلط الضوء على كيف اختيار الهلمت. هذا مثال لهلمت من شركة HJC سعره أقل من $200 وسنيل سيرتيفايد، وتقدر تخش فيه الحلبة وكاربون شيل. في المقابل عندك الصورة الثانية، هذا AGV بيستا سعره $1400 كاربون فايبر، طبعا مختلف المواد شوي بس برضو سنيل سيرتيفايد وتقدر تدخل فيه الحلبة. فاثنين يعطوهم نفس الأداء، بس هنا يبدأ عاد الفرق في الخامات والمواد المكونة وبعض عوامل الراحة بين الاثنين، بس كمبدأ الاثنين نفس الشيء. دائما أنا أقولها أفضل هلمت اللي هي أكثر هلمت فيها معايير سلامة. خلينا نقول معايير السلامة العالمية المعروفة، عندك DOT وعندك اللي هي السنيل وعندك ECE 2050 الظاهر الرقم الآن اللي وصلوا له. انسوا DOT رجاء. DOT ترى لا يعني أي حاجة أبدا، ما يعني أن الهلمت سيف. ولا تنسوا DOT صارت شهادة مثل الشهادات الدكتوراه اللي نعطيها بشكل إكرامي لبعض الناس وهم ما حصلوا عليها. فمعنا شركة معروفة أنها تصنع مجموعة من الخوذ اللي هي كانت DOT certified، بدأت تصنع بعض الموديلات صاروا يعطوها DOT certification حتى لو أنهم ما اختبروا الموديلات الجديدة اللي هم أنزلوها. فDOT تعتبر أقل معايير السلامة، هي فقط تخلي الهلمت صالحة للاستخدام في الشارع. أنا برأيي تركزوا على ECE certification، هو معترف في أكثر من 50 دولة خاصة في أوروبا، معايير السلامة جدا عالية، وهذه الهلمت اللي تركزوا عليها. يجي عندنا السنيل مصممة لهلمت تناسب الحلبات، فإذا أنت بايكك ما هو هتخش فيه الحلبة كثير، سنيل ما يهمك كمعيار سلامة. فنركز أكثر شيء على معايير السلامة الأوروبية لECE. طبعا في معايير سلامة أخرى ما تيجي مطبوعة على الهلمت، زي معايير السلامة حقت شارب البريطانية، وعندنا كراش الأسترالية. هذه تقدر تخش عليها في مواقعها وتحط الهلمت اللي انت تبغاها. بالنسبة لشارب أي شيء أكثر من 3.5 فيعتبر هلمت جدا، يعني معايير السلامة فيها جدا عالية. خلصنا من جزئية معايير السلامة وعرفنا مثلا نختار الECE. نيجي عاد الآن من وين ناخذ هلمت؟ يا أخوان ابتعدوا عن الهلمتس من المصادر الغير موثوقة للبيع. أي مصادر كثير موجودة في شرق آسيا، يعني ابعد عن الهلمت الصينية، ابعد عن المحلات الغير معتمدة التجارية.
دائما تأكد أن تأخذها من مصدر موثوق. بالنسبة للأونلاين بيرتشيسز أو اللي بيشتري من الأونلاين، أنا ما أشوف صراحة في أي موقع أفضل من ريفزيلا، حتى لو ارتفع السعر على الأقل أضمن أن المنتج أصلي. عرفنا معايير السلامة، عرفنا المصدر الموثوق. أجي أدخل على الهلمتس، في أشياء تبدأ من $100، في أشياء تصك فوق $1000. طب أنا وين أنا في الاختلاف السعري الرهيب هذا؟ أكون صريح جدا معاكم. أنا تكلمت في بداية الفيديو، قلت لكم البريميوم هلمتس مو شرط دائما تكون يعني أفضل هلمتس. أعطيك مثال، الشوي نيو تيك 2 من أغلى الهلمتس في الماركت، سعرها تقريبا $800، بس أنا في نظري ما هي سيف، لأنها سبورت موديلر، وأي شيء يفتح الشين حقه أنا في نظري ما هو سيف. عشان كذا ما عمرها تحصل على سنيل سيرتيفيكيشن ولا تحصل على ECE سيرتيفيكيشن عالي، وخوذة فخمة. لكن معظم الوقت يا أخوان ارتفاع السعر الفول فيس هلمتس اللي هي قطعة واحدة يصاحبه ارتفاع كثير في معايير الراحة. أعطيكم مثال، كل ما زاد السعر، أول شيء زادت فخامة المواد المبطنة الداخلية، وتحسها لما تحطها على وجهك وعلى رأسك. يقل وزن الخوذة، يقل صوت الضوضاء ويتحسن عزل الصوت فيها. تهويتها تكون أفضل، ايروديناميكية الخوذة في القيادة تكون أحسن، مجال الرؤية يكون فيه أفضل. فلازم تحط في بالك ارتفاع الأسعار، هذه الأشياء كلها تيجي بسعر. مو معقولة خوذة $170 حتى لو كانت سيف هتكون مريحة زي خوذة ب$600 و$700، معايير الراحة فيها أعلى. وعشان كذا، عشان مسألة السعر هذه، أنا شو أسوي عادة؟ يعني دائما أحط أفخم خوذة موجودة في المحل ذاك اليوم على رأسي. أعتبر هذا مقياس لي الآن من ناحية الشكل والحجم والمقاس ونعومة الخامات. أبى أشوف الخوذة الفخمة هذه كيف، يعني إذا هي مريحة بشكل عالي، بناء عليه لما أنتقل لخوذات أقل سعرا دائما من في بالي كيف كنت أحس في الخوذة هذه. أبغى شيء قريب منها من ناحية الإحساس، من ناحية الراحة، من ناحية النعومة. الآن نيجي للموضوع الحاسم اللي هو المقاس والحجم. يا أخوان تذكروا أن مقومات الخوذة، سواء من ناحية أداء، سواء من ناحية سلامة، سواء من ناحية عزل صوت، سواء من ناحية تهوية، كل هذا عشان تحصل عليه بالشكل جيد لابد أن تضبط مقاس الخوذة وشكلها، شكل تجويفها الداخلي، بحيث أنه يناسب رأسك. في حال أن المقاس اضطرب لن تحصل على كل المزايا الأخرى اللي أنت تبحث عنها. ارجع مرة ثانية، مقومات الخوذة التالية من ناحية المقاس. عندنا الشكل الخوذة، الشكل لما نقول الشكل ترى مو الشكل الخارجي للخوذة، لا، شكل قالبها الداخلي ومدى مناسبته لرأسك. يجي بعد كذا مقاس الخوذة من ناحية كيف تقيس محيط رأسك، وخلينا ندخل فيها. والشكل الأخير هي مدى راحة الخوذة. نيجي الآن مسألة الشكل. أنا أدري إذا كثير منكم يعرف أو لا، ترى هل تعرفون إن مثلا تكرمون الجزم، مثلا جزم الرياضة؟ كم واحد فيكم جرب عرف إن الجزم أو يعرف إن الجزم لها مقاسات طولية؟ كلنا عارفين إن لها مقاسات طولية 9 10 11 14، بس كم واحد يعرف إن لها مقاسات عرضية؟ عرض رجلك مو زي عرض رجل أي شخص آخر، عشان كذا في مقاسات عرضية اللي هي مثلا M و2E و4E، هذه في الكنادر تكرمون. بالنسبة للخوذ عندنا 3 أشكال رئيسية، باعتبار أن الإنسان دائما حجم رأسه بيضاوي 90% من الوقت، فهناك بيضاوي دائري، وهناك بيضاوي متوسط، وهناك بيضاوي طويل. طبعا بالنسبة، خلينا نشوف، أنا حاطط لكم الآن دايجرام وصورة. في أعلى الصورة هذا البيضاوي الدائري. البيضاوي الدائري دائما يكون عريض من الأذن للأذن، والمسافة من مقدمة الجبهة لخلف الرأس تكون نوعا ما قصيرة. على يمين الصورة هو البيضاوي المتوسط، وهو أكثر ترى شكل يعني يقع فيه معظم الناس، نقول 60-70% من الناس يطيحون في المجموعة هذه.
فهو يكون نوع ما أقل المسافة بين الأذن للأذن وأوسع شوي من مقدمة الرأس لخلف الرأس. البيضاوي الطويل، وهذا نادر صراحة، بس يكون ضيق من الأذن للأذن، والمسافة من مقدمة الرأس لخلف الرأس تكون طويلة. طبعا أنا كمان يعني هذه نقطة مهمة لازم نحطوها في عين الاعتبار. ترى المقاسات هذه لو إشكال مو كل الشركات تعلن عنها للأسف، بعضهم ما يحطها في الموقع حقه، فتضطر تخش. أنا ليش أحب موقع رفزيلا؟ أنا أدخل على كل براند أو كل هلمت يحط لي بالضبط الرسم البياني اللي أنا حطيت لكم إياه. هذا بيقول لك هذه متوسطة مثلا انترميديت أوفل، هذه لونج أوفل. إذا ما وجدتها في المتجر، أو مثلا لو رحت لغير رفزيلا أو رحت لأي موقع آخر، إذا ما لقيتها راسلهم قل لهم أبغى أعرف الهلمت هذه تقع في أي واحد من الثلاث أحجام الرئيسية. يجي عاد للمقاس. عرفت الآن كيف شكل راسك وين أنت بين الثلاث فئات هذه. طيب إيش مقاس راسك؟ المقاس يقاس 2.5 سنتي فوق مستوى الحاجب، وخلى أحد يقيس لك إياه، أنت لا تقيسها بنفسك لأنك عمرك ما هتجيبها مضبوطة. ليش إحنا نختار 2.5؟ لأن هذه تقريبا أكثر منطقة متقدمة في جبهة الرأس، وناخذها بمتر وتقيس. اضبط، اعرف مقاسك بالإنش وبالسنتي، لأن بعض الشركات تحط جداولها بالإنش وبعضها تحطها بالسنتي. بعدين في حاجة مهمة، فرضا أنت قست طلعت مثلا 60 جدول 60 معناه أنت تقريبا إكس لارج. يا أخوان ترى 60 مو دائما ثابتة، معناه في بعض الشركات بالنسبة لجدولها، لأن هي تصمم كذا مقاس، بتبدأ من اكس اس، اكس سمول، لسمول، لميديوم، للارج، لاكس لارج، لدبل اكس لارج. فتلقى 60 اللي هو معظم الوقت اكس لارج في كثير من شركات الخوذ، تلقاه في الشركة اللي انت تبغاها هذا تتفاجئ انه هو يطلع لارج، او يطلع مثلا دبل اكس لارج، بس ما يطلع المقاس اللي انت دائما معتاد عليه. فافتح الجدول الخاص بكل شركة قبل ما تطلب. شغلة ثانية بالنسبة للقياس، انت منقطع من الهواية من 1997، فجأة قررت ترجع، ترى يمكن تغيرت القياسات عندك. ترى ما عملت حساب. اي واحد ترى فقد وزنه خلال الفترة هذه، ممكن الدنيا تغيرت لأن خدوده صارت، ممكن واحد حتى الشحم الحر رقبته خاف يعني المقاس يضطرب. أي واحد ترى يعني ابتعد عن الهواية سنين، شعره خف. كل هذه عوامل تفرق في المقاس. فلا تعتمد أنت على أن مقاسك ثابت دائما. مع تغير الحياة وتغير ظروف الحياة وتغير شكل جسمك الخارجي، ترى يختلف بعض الأحيان المقاس. فدائما كل فترة عد القياسات وتأكد أن مقاسك هو دائما بالضبط نفس الرقم اللي أنت معتاد عليه. خلاص أنت عرفت أنا مثلا أنا انترميديت أوفل، بيضاوي متوسط، مقاس راسي إكس لارج. أجي أدخل المحل وأجرب الخوذة. كيف أتعرف أن هذه الخوذة فعلا تناسبني أو لا، أو مقاسها فعلا مضبوط؟ أول حاجة، ابتعد دائما عن أي خوذة ترتاح مباشرة لها أول ما تلبسها. الخوذة اللي تيجي 100% صح أول ما تلبسها تقول هذه ممتازة، حط في بالك كل الخوذ في بريك إن بيريد، أو يعني فترة الخوذ ترخي مع الوقت، ومع مئات وآلاف الكيلومترات الخوذة تبدأ تتوسع. ترى هذه النسبة تختلف من براند لبراند، بس أقل حاجة 10% راح تتوسع الخوذة. بعض ترى الماركات تتوسع إلى حدود 20%. فابعد عن أي خوذة مباشرة صارت مريحة. شغلة ثانية، بعض الشباب يلبسون الخوذة ويقعد يشوف الله ضغط على خدودي ما أدري إيش، هنا في ضغط. يا أخي الخوذة ما صممت ترى عشان تناسب وجهك، هي صممت عشان تجلس على رأسك. فهي لازم تصير مريحة على الكراون احنا نسميه، أو هي تاج رأسك هو المهم. هذه الجزئية تيجي بعدين، هذه سهلة، هذه مع الوقت تفك. وبعدين لا قدر الله مثلا حتى لو ما رخت هذا الجزء، ترى خاصة في الخوذ الغالي اللي أنا ذكرت لكم إياه في البداية، الجزء التشيك بادز أو البطانات اللي حول الخد، ترى ممكن مع فترة إذا لقيتها ما توسعت ممكن تغيرها. الشغلة الثانية المهمة يا إخوان، ابعد عن أي خوذة تختارها لأنها لونها يناسب بايكك، أو نكشتها تناسب هويتك، أو أبغاها على البايك الفلاني لأنها نفس اللون ونفس النكشة. أرجوكم قد تنتهي بخوذة لا تناسب رأسك
وتجننك، وبعد فترة تذبها وترميها. حطيت الخوذة على راسك، أبيك اربط الربطة حقة العنق تماما، ضيقها، وأبغاك تظل في الخوذة 10 دقائق في المحل. اجلس، امشي، تحرك، لف يمين، لف يسار، نفس لفات اللي انت تحتاجها مثلا في الهيد تشيكس على البايك. اعطي نفسك 10 دقائق اقل شيء. انت تبحث عن نقاط ضغط، احنا نسميها هوت بوينتس. اذا وجدت، اذا لقيت مكان حول راسك بدأ يضغط اكثر من المكان الاخر، معناه الخوذة هذه يا مقاسها خطأ، او في الاغلب شكلها وتجويفها الداخلي ما يناسب راسك. بالكم لو صار عندي ضغط، أعطيكم مثال، لو صار ضغط فوق الأذاني هنا، إيش معناه؟ معناه أنت تحتاج خوذة أكثر دائرية وأقل طول، معناه مور راوند. إذا صارت نقطة الضغط بدأت تحز عندك هنا في الجبهة أو في الخلف، فمعناه الخوذة ما تناسب راسك من ناحية انها صايرة دائرية بزيادة. انت تحتاج خوذة اطول، يا انترميديت اوفل يا لونج اوفل، تضيق هنا وتخفف الضغط على مقدمة وخلف الرأس. ويا شباب، اي خوذة صار فيها بريشر بوينت وضغط وانت في المحل وتقول لا والله مع الوقت هيروح، الضغط اللي يصير في محل معين او مكان معين في راسك صدقني هيتطور مع الوقت، هذا ما يفك مع 10 وال20%. الشغلة الثانية اللي أنا أتعرف على الخوذة مناسبة، طبعا قلنا نربطها وحطها 10 دقائق وما نبعد، بس في حاجة مهمة، لازم الخوذة تصير ضاغطة ايكولي بالتساوي على كل مكان في المنطقة هذه اللي حول تاج الرأس. مو بريشر بوينتس، يعني مو مكان لحاله صاير يوجع ومكان لا، لازم الخوذة تكون فعلا ضاغطة. وترى يا أخوان لابد تكون ضاغطة على الخدين أكثر شيء. خوذة ضاغطة على الخدين تأكد أن 90% هتكون مناسبة لك. خوذة راخية من هنا ابعد عنها. طبعا انت حطيت الخوذة، ربطتها، مشيت فيها 10 دقائق، تأكدت ان ما في نقاط ضغط قوية مزعجة، بس الخوذة حازة على راسك بالتساوي، ولابد تكون ضاغطة على الخدين زي ما قلنا. اذا وصلت لمرحلة بعد هذا كله وجيت قلت لا والله يمكن انا تراها ضيقة، يمكن احتاج اكس لارج، لا تروح للاكس لارج، مقاسك مضبوط. اذا حسيت بشعور انك انت ودك تنقز مقاس اكبر، هذا دليل ان الخوذة هذه مناسبة. لا تنسى في عامل 10-20% الخوذة هذه راح تفك مع الوقت. وكمان مرة ثانية معليش انا اعيد النقطة هذه، شوف اغلى نوع، اغلى خوذة في هذا المستوى اللي انت تبغاه حطها على راسك. ترى في ميزة بعض مثلا اعطيكم اراي، شركة غالية الصراحة وخوذها جدا عالية جودتها، بس كل ما غلت الخوذة ترى يضبطون المقاس أكثر وأكثر. فلما أحطها سويت قاعدة بيان، هذا المقاس اللي أنا أبغاه، أبدأ بناء عليه أبغى نفس الشعور هذا. خلاص تقريبا عرفت الخوذة اللي تبغاها، شوية أضيق مما أنت توقعت، ضغط على الخدين، قلنا هذا كله هيفك مع الوقت. مسألة الراحة يا أخوان، ترى الخوذة عشان ترتاح فيها مضبوط هتحتاج يمكن ترتاح بعد الرايد 15-20، صارت تحتاج مئات الكيلومترات لين تبدأ تتعود عليها وتاخذ، يعني تبدأ تحس إنه فعلا تناسب راسك. لا تحكم من أول رايد وثاني رايد وثالث رايد ولا حتى 10 رايد، ترى تاخذ وقت. تذكر دائما عوامل الراحة تختلف من شخص لشخص. يجي واحد يقول لك لا والله هذه الخوذة مزعجة، أنا خوذتي دي، هو معايير الإزعاج بالنسبة له مو معناه أنها هي نفسها بالنسبة لك. ترى يعني حساسيته للصوت مو زيك، حساسيته للهواء والتهوية ما هي زيك، فأنت صاحب القرار، أنت اللي تقرر وتجرب وتشوف. أهم حاجة أنا أقول لك هذه الأشياء تيجي طبعا ولها حلول، يعني في حلول للضوضاء، في حلول للضغط الخدين، بس إنه اللي ما له حل إنك ما تضبط لا الشكل القالب الداخلي والمقاس، هذا ما له حل، هذا ما يتحسن. نيجي الآن لبعض الأسئلة، خبرات الناس هذه اللي نسمعها دائما في الجروبات. أنا شريت الخوذة، أعطيكم سؤال مثلا دائما شائع، بعد نص ساعة وأنا أسوق جاني ألم في مقدمة الرأس. طب هذا إيش معناه؟ سيمبلي معناه كالتالي، هو أخذ خوذة دائرية أو خوذة بيضاوية متوسطة، وهو يحتاج خوذة تكون لونج أوفل بحيث أنها تأخذ
القطب من هنا لهنا بشكل أطول وما تحز على مقدمة الرأس. طبعا السؤال الثاني اللي أكثر سؤال صراحة شائع، صوت مزعج، ضوضاء، صوت الهواء قوي. ترى يا جماعة الخير هذه حلولها سهلة جدا. البسوا سدادات أذن، خاصة الرحلات الطويلة. اللي ما جرب سدادات الأذن فهو محروم من نعمة صراحة رائعة جدا، اللي هي إلغاء صوت الدرون وصوت الكفر على الطريق وصوت الهواء المستمر، يخف جهدك عن البايك. السبب الثاني ان الضوضاء تكون عالية، يمكن الخوذة اللي انت ماخذها تهويتها عالية جدا، حاول تسد قنوات التهوية وتقفلها. تكون خوذة مخصصة للأفرود. لو تعرف خوذة الأفرود اللي فيها بيك، هذه ترى خفيفة جدا ورائعة للأفرود، بس تلبسها على الشارع يذبحك الهواء والضوضاء. وفي طبعا سبب كمان وارد انه يكون الصوت عالي والهواء عالي، انه ناخذ خوذة مقاسها يعني اكبر من مقاسه. وهذه ترى يبغى لي انبه عليها في نقطة. بعض الاخوان يحاول يتهرب من الشكل، يعني مو عارف شكل راسه، هل هو بيضاوي هل هو متوسط. اوكي ما ضبط معاه الشكل الدائري، يروح يزيد المقاس عشان يضبط في يعني يتحايل على الشكل بانه يزيد المقاس. عمره ما هتضبط، يا مقاس والشكل يتوافقون مع بعض او لا. اما كأنك انت تنقز في المقاس عشان تحسن ان الرسمة تصير مناسبة لراسك، فهذا ما هيضبط. الشيء الثاني كمان بالنسبة للضوضاء، وهذه شائعة في اللي عندهم بايكات الريس، أو ياخذ خوذة ريس مصممة لتاك بوزيشن وزاوية ميلان للأمام عشان الإيروديناميكية الخوذة، وتروح تلبسها في تورينج بايك أو ادفنتشر بايك في زاوية قائمة، هي فيك الهواء هتزيد الضوضاء. وطبعا دائما يجينا عامل الصوت. أنا أبغى خوذة هذه، أبغى خوذة هذه. أرجع أقول البس سدادات أذن، ابعد عن خوذ الأوفرود. وإذا تبغى فعلا خوذ يعني عازلة للصوت، ففي شركة أو شركتين تقريبا أبدعت في هذا المجال، وهنا عادي يجي ارتفاع السعر. زي ما ارجع أقول لكم، ترى في بعض الخوذ لما ترتفع سعرها تصل ل 800 900 ألف دولار، لأنها تخدم خاصية معينة جدا من الراحة وعامل الراحة ما تخدمه غيرها، أو ما في خوذة ثانية تضاهيها فيه. أعطيكم مثال زي شوي نيوتك 2 اللي أنا قلت مرة ثانية سبورت موديلر وتفتح، وأنا أشوفها غير آمنة، بس واحد يعني للحق يقال هي من أهدى الخوذ في الماركت، يعني عزل الصوت فيها جدا رائع. عندك شوبرث السي 4 برو، هذه خوذ ترى فوق ال 700 800 دولار، بس تخدم الناس اللي يجننها الصوت العالي. أنا لبست الخوذة وأذانية جننتني مرة، آلام حول الأذاني. هذا إيش معناها؟ أنت تحتاج ماخذ خوذة يا طويلة انترميديت أوفل يا لونج أوفل، وأنت تحتاج خوذة دائرية. كمان سؤال، أنا أموري طيبة في الخوذة، كل شيء تمام، بس أمشي فوق 120 كيلومتر في الساعة الخوذة تبدأ تلعب يمين يسار. يا أنك أخذت مقاس أكبر، وأشك غالبا الشكل اللي انت اخذته ما هو مناسب لراسك. في سؤال ثاني يجينا، واحد راكب بايكو رياضي سبيد، وتعرف حقين السبيد دائما يحنون اجسامهم لقدام عشان ياخذون بعض المنعطفات. يقول انا ما اشوف زين لما احنا قدام، ما اشوف زين، يعني زاوية الرؤية عندي تنعدم، ابدا اشوف مقدمة الخوذة قدامي. سيمبلي اخذ خوذة مصممة للشارع العام واستخدمها للسبيد، استخدمها للبايك رياضي. يا اخوان، خوذ الحلبات اللي هي تيجي سنيل سارتيفايد، هذه لها ترى مو بس عوامل سلامة مختلفة، هذه لها مجال رؤية مختلف تماما، مصممة للشخص لما يحني قدام انه يقدر يشوف الايبكس قدامه. خوذة شارع مصممة لواحد جالس زاوية قائمة، يمشي توري، راكب بايك كلاسيك، راكب بايك ادفنتشر او سبورت ادفنتشر. يعني هذه نبذة يعني نوعا ما تساعد الواحد انه كيف يختار الهلمت. انا بس ودي انهي الفيديو بنقطة يا اخوان، لو تلاحظوا انا ما تكلمت الا فقط على الفول فيس هلمت. نيجي عاد للهلمتس الثانية. انا طبعا في هلمت لن اذكرها ابدا، اللي هي الطاسة او الهاف هلمت، هذه
أعتبر أي قرار إنه واحد يأخذها عشان يبس على دراجته فهو يعني تقريبا ما هو لابس شيء، ولن تخدمه في أي حادث لا قدر الله إلا في حال أنه سقط بشكل عمودي فوق راسه، وهذا سيناريو شبه مستحيل في عالم الدراجات النارية، فهي لا تعتبر نوع من أنواع الهلمتس. نيجي عاد للثري كوارتر. استغرب ان احد يفكر يعني ياخذ هلمت 3 كوارتر. يا اخوان بالنسبه للثري كوارتر لو لا قدر الله طحتوا ارجعوا الفيديوهات في الانترنت، نسبة إصابة الفك والحنك والفم والأسنان في ارتطام لو سايد أو هاي سايد في الأرض نسبة تقريبا 35%. معنى لو انكسر عندك الحك أو الحنك، أنا أقول لكم بحكم عملي كطبيب، عدد جراحين الفك في المملكة أقل من أصابع اليد الواحدة للأسف. أتمنى أنك ما ودك تكون على جدول عملياتهم المزدحم عشان يعدلون حادث كان بسهولة ممكن تتفاداه لو حميت حنكك ووجهك بخوذة كاملة. نيجي عاد للهلمتس السبورت موديلر أو اللي هي يسموها موديلر، اللي هي فل وتفتح. يا أخوان ابتعدوا عنها. حالات اللي رصدت كثيرة جدا أن في حال ارتطامها بالأرض هذه المنطقة، منطقة الفك، فتحة الفك هي منطقة ضعف في الخوذة، وانفتح مع الناس الفك وانكسر وانصابوا مرة ثانية في إصابات في الفم والحنك، فوق أنها تزيد من وزن الخوذة، فوق أنها تقلل الكثير من معايير السلامة. فابتعدوا عن أي خوذة ما هي فل. في نقطة كمان عشان تساعد على الحصول على خوذة ذات معايير سلامة عالية، ابتعد عن أي خوذة فيها جلاسز أو سن شيدز للشمس. حط ببالك أي خوذة صار فيه تجويف في قالبها عشان ينزل لك نظارة شمسية شبه ما منها أي فائدة، يعني لو تلبس نظارتك الشمسية ذات الجودة العالية أفضل لك 1000 مليون مرة من خوذة تضعفها أنت وتضعف تصنيفها بسبب أنك أنت تبغى خوذة ينزل فيها نظارة شمسية. معظم الوقت هذه النظارة تخرب، غير واضحة، ما تحمي ذاك الشيء من الشمس وتقلل من سلامة الخوذة. سامحونا شوي كنا صريحين زيادة بالفيديو هذا. أي سؤال حطوه في التعليقات تحت، نحاول نرد عليكم وأشوفكم فيديوهات لاحقة. تحياتي وكل عام وأنتم بألف خير.